اوكي، السلام عليكم. شكرا شباب، شخباركم وياكم على فيديو جديد. الفيديو الريدي 14 لايكات. المهم يشترك بالقناة، خليه يشترك وما فعل الجرس سلها سيف عليه أبطال. طبعا اليوم راح أعلمكم شلون تستعملون هالبرنامج اللي راح برنامج سكنات. طبعا كلش حلو يلا ندخل. بسم الله، يلا ندخل. طبعا البرنامج كلش مفيد، كلش والله لدرجة. طبعا أنا سويت حلقة. شوف هسه هذا، شفت السكن، تدخل وين تدخل، شوف علامة الزائد دوس عليه، هذه كذا الإعلانات، دوس عليها، دوس على الكتاب جنة مرشني كتاب يطلع عقدن كلهن. دوس هاي تاني، هي دوس اللي بعده، كلها سكنات رهيبة. دوس مثلا هاي اللي بعده، دوس هاي، دوس هاي. شوف طبعا سكنات ستيف اقرأ مثلا سكن، مثلا إذا ردت لك سكن سنقول أنا ردت نقول ردت هذا، دوس عليه، دوس على هاي كانها مارشنين بطاقة العلي من ما زاد. تشوف صورة ماينكرافت، تجوا صورة ماينكرافت تدوس عليه، نو بيطلع لك اعلان كالعادة. بش تدوس اوكي، وهيجي راح يصير عندك السكن. اذا تريد تسوي سكن باختصار بس اللي عليك تدوس على المساحة تمسح السكن، هيجي تقبل تمسحه لا كلش انه هاي تمسح مثل مساحته. تجي هنا تدوس ازرق، تقدر تغير اللون. اختاريت اسود، لا سويته كله اسود. طبعا هيك تقدر هم تختار لك سكنات اذا انت يعني تريد تسوي لك قناة. هيك تسوي مثلا بس اللي عليك هاي الدويرة دوس عليها، واذا تريد دوس هنا هنا رد اسود، اوكي يطلع لك اسود. ولا اخيرا طبعا واذا هو مثلا رديت بس الراس يقدر يختفي، الايدين يختفين. ديت هنا تقدر والله الوايض تقدر الجسم هم تقدر تخفيه. الجسم النوب تقدر ترجعن، تسوي جماعتك مقلوب. اوكي هنا تقدر تزوم رجله، تزوم ولا كلش تقدر تدخل. هنا تقدر تطلع تزوم بعده لحد ما المساحات. طبعا وهيك. هنا الملابس، هنا تقدر تختار له هيك على الحدود، تقدر هنا تلوني، عندك حدود تطلع لك هما ما تخليك تخلي. بس إذا أنت كلش يعني الضغط تحدد مثلا هيجي طلع هايكي الأسود رده. إذا تريد تسوي لك سكن فهاي تساعدك، هي هيك فدليتكم. هي مو هاي تشوفون على هالجنرام اللي على اليمنى، هاي التخطط اللي على اليمنى دوسها تجيك التخطيط تقدر. وهسه تقدر تسوي لك لاعب وبالتهان عليك على اللاعب هذا. خلنا نسوي اللاعب والله خربطي وياكم. اوكي
وتجيب هذا قلنا نايجة أسود. ونجيب بلاد. يعني تعلمته. طبعا هذا كلش مفيد هذا التطبيق. طبعا شباب أنا مو قاعدة أفيدكم، إن شاء الله بعد كم يوم أعلمكم تمنتجوا. أنا مو قاعدة أفيدكم، انتم هم فيدوني بلايك واشتراك، يعني واحد يساعد الثاني. أنا فدتكم معلومات هسه على البرنامج وعطيتكم اسمه، انتم هم ساعدوني بالمعلومات. أنا ساعدكم معلومات، انتم ساعدوني بلايك واشتراك بس لايك واشتراك اعطوني. أحمر أحلى لون عندي اللون الأحمر. لا شنو كان من وراي السالفة ميتة. شباب وصلنا لنهاية الحلقة، لا تنسون لايك شير سبسكرايب. مع السلامة. لا قط